السلام عليكم خوتنا العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم قالوا لي نوضي ارفدي روحك وغادي ندوك للسوق باش تشوفي الكبش وتخيريه انتي. قلت لهم لا ما كان والو، قلت لهم قالوا لي تروحي، قلت لهم ماشي مانيش باغية نروح، انا ما عنديش الجهد باش نروح. قالوا لي لا لازم تروحي وتشوفي وتخيري انتي. قلت لهم هيا OK ما كاش مشكل. رحت دخلت، راني نشوف راني نشوف راني نشوف راني نشوف واحد الاجواء، واحد الناس، واحد الغاشي اللي جايب مرته، اللي جايب بنته، اللي جايب مرته وبنته، وجايبه ولادها رجال، وجايبه راجلها، وجايين يخيروا وجايبين الاطفال يفرحوا. والله العظيم والله غير اجواء ما شاء الله، ما شاء الله على بلادي وخيرات بلادي. ونحيي كل امرأة حرة اللي تروح بكل احترام تشري كبش وتجي تفرح ولادها وتفرح بنيتها وتفرح روحها به. هذه الدخلة نتاع السوق تاع الكباش، بصح واحد السوق واحد السوق واحد السوق واحد السوق ما شاء الله، الكباش على كل نوع، ولكن السومه غالية بزاف. يعني الكبير تاع العائلة يدير 16 مليون، 16 مليون، وال moitié يدير 13، والصغير كاع يدير 9. زعما ما نكذبش عليكم غالي بزاف، غالي غالي غالي. زعما القليل والمسكين زعما الله يحسن عونه، قادر كاع دوك الناس اللي يبغوا يديروا الخير وما يقدوش يديروا الخير، parce que غالي غالي غالي. شد دخل عليا كاع تشري له واحد تاع 9 كي داير قط، كي داير هذا تاع 9 والله غير قط. بصح دوك تاع 16 وهادو هما تاع 16، شوفوا كي دايرين. بصح سمحي لي غوال غوال ما شاء الله. هذا كيما هذا اللي راه يجر فيه يدير 16. ودوك تشوفوا معايا وحدين تاني، نحط كل ما يبان الكباش نحط لكم السومه تاعهم. ومرحبا بكم شيرات. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. فللقرآن فلنبذل ونسعى، فغيث الفضل هتان غزير. نعيم في الحياة ومكرمات، وفي الأخرى إلى الخلد المصير، وفي الأخرى إلى الخلد المصير. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. يا درا خوتي، يا درا، يا درا. الصغير فيهم يدير 9,500,000، 9,500,000. دوك نوري لكم الكبش كي شريته 9,500,000 العام اللي فات كيفاش داير. ولولا العام اللي فات شريته 8 وشي حاجة، ولكن ما شاء الله يعني هذه الخطرة طلع طلعه واعرة. غادي دروك تروحوا معايا واحد البلاصة، راني مشطه، راني باغي ناكل واحد الاكلة، راهي في خاطري، بصح مانيش عارفه لا غادي تضرني ولا ما غاديش تضرني، لخاطرش راني مع الرجيم تاع الطيبات. هذه هي خوتي، وتبعوا الفيديو دوك تشوفوني شا غادي ناكل. كتاب الله للأرواح نور. بيوت قبله كانت قبورا فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها وأمطرها من الرحمات نور، وأمطرها من الرحمات نور. ها وين جبتكم ما شاء الله، هذه المرة الثانية وانا نجي باش ناكل عنده الببوش، وناكل عنده الحمص، وناكل عنده الفول. ولكن انا راني في الطيبات، لازم عليا ناكل غير حاجة خفيفة وما ناكلش حاجة ثقيلة. رحت عنده قلت له خويا معليش نصور، قال لي صوري مرحبا. قلت له كثر خيرك ولا يطول عمرك، اعطيني ببوش. ديت الببوش ما شاء الله بالزعتر والكمون ما شاء الله، ولكن الكمون تاني يضر. ويبيع jus pressé تاع الفواكه، وعنده حتى الذرة المشوي. جيت شحال من خطره لقيته ما كاينش كاع، وخطرات لقيت ما كاش الببوش. قعدت ناكل في الببوش، كون نقول لك ناكل فيه ونتفك، عندي واحد 4 سنين ولا ما كليتاش ما شاء الله. ومن بعدك كملت كليته، ايا وجيت طالعه الدنيا زاهيه، صحاب الموطويات واورو انفو الدنيا زاهيه والسما صافية، والغاشي والناس تتمشى تشري فرحانة. ربي يسهل على كل مؤمن، وربي يفرح كل مؤمن، والله يعطي كل مؤمن شراه متمني، لا من الزواج لا من الذرية لا من الرزق لا من دين لا من كل حاجة يبغيها القلب. هماله خوتي كملنا الفيديو، والخطره الجاية غادي ندير فيديو النهار اللي نروح نشري فيه الكبش ونجيبه معايا ونوري لكم الكبش تاعي وباركولي عليه. يلا سلام.